السلام عليكم، معكم اخوكم محمد من مستغانم، حرفي في صناعة التحف الفنية والأقفاص الخشبية كما راكم تشوفوا. Bon، بالمناسبة أوجه تحية لأعضاء الجمعية الجزائرية لتغريد الحسون والأورنيطولوجيا ولجميع المنخرطين بالجمعية وإلى كافة محبين وهواة الطائر الحسون عبر كامل التراب الوطني وخارجه. Bon، بمناسبة البطولة الوطنية لتغريد الحسون لعام 2025، قمنا بصناعة الأقفاص اللي غادي يتكرموا بهم المربيين اللي غادي يتوجوا بالمراتب الأولى، بما فيها تغريد الحسون والهجين. Bon، هذا الموديل كما راكم تشوفوا فيه، هذا الموديل كما نقولوا حنا la première place. Bon، هذه c'est une cage بال hêtre وال sapelli en deux tons. Voilà، هيا là. Bon، هذه c'est une cage personnalisée فيها ال AACO هنا، هذه en pyrogravure، وهنا رانا درناها هنايا. Bon، الخدمة هذه راني خدمتها en collaboration مع خونا العربي، نوجهوا له التحية بالمناسبه. وهنا غادي نمدلو واحد une explication فيما يخص القفص كما راكم تشوفوها. Voilà. Bon، هنا استعملنا c'est des boules dorées هادو اللي يمشيو مع اللوغو تاع l'association اللي جاي doré. Bon، هنا عندنا les deux portes صغار هادو تاع ال mangeoire. Voilà، عندنا une porte latérale هنا تطلع. Le tapis ها هو هنا en PVC. Voilà، تسمى فيها double tapis de façon que الزاوج ما يلحقش les fientes حاشاكم والماكله اللي طيح. Voilà، هذا le modèle، premier modèle. Voilà، وعندنا le deuxième modèle هذا. Voilà، هذا normalement destiné la deuxième place. Ça y est، donc درنا une petite différence في le bois. هذيك هي كيما نقولوا حنا la médaille d'or، la médaille d'argent، c'est pas la même chose. هذه هي. Voilà، à peu près c'est la même chose، le même modèle اللي راه عندنا، sauf que هذه جاية carrément بال hêtre. هنا كاين l'acajou، en même temps le sapelli، سما هذه راهي trois bois. Voilà، هاهي لهنا la porte latérale تاعنا. La porte مازالت ما خدمتش. Voilà، ال tapis تاعنا هو ال coulissant، toujours PVC. Voilà، هذا le crochet هذا sécurité باش le tapis ما يطيحلناش. ثاني la même chose، راهي كيما نقولو حنا personnalisée على اسم l'association، الجمعية AACO. هي لهنا AACO من الجهتين، AACO AACO. وهنا بلاصة les mangeoires تاعنا. Voilà، bon، بالمناسبة هذه مبادرة عاونا بها خوتنا تاع الجمعية، وهذه تظاهرة كما نقولوا حنا ندارت une première، c'est une première هذه اللي غادي تندار عندنا في الجزائر. ماذا بينا نتكاتفوا كاع، اللي عنده حاجة يطيق يعاون بها يعاون بها، parce que هذه حاجة تخصنا كاع. ماذا بينا هذه التظاهرات تنجح ان شاء الله بربي، وبالتوفيق للجميع والسلام عليكم.